علي اخوي وهذا شايب مربيه ويشهد الله يعني يشوف اكثر من شيبان اللي في الجنوب. وجهك ابيض. اقول نبداكم. وين ابو بدر جلاله حي؟ موجود هنا موجود ابو بدر. يقول قبل ما امدح الفرسان ابدي بخالق الفرسان. عظيم الشان رب الخلق سبحانه مقوينا. لك الحمد ولك المنه ولك التسبيح يا رحمن ولك الدمعه من قلوب انتهابك يا مهادينا. بعد ذكر الله نمدح قايد مسرد جميع حصان ابو ناصر صباح الديره اللي صبحه مضوينا. ابو ناصر اخو مريم بفعله يرجح الميزان لو نعدد افعال الطيب نبطي ما تخاوينا. ساعه ما هي غريبه لا يقود الحق بالميدان ابد ما هو تهاونا ولا بالنخ ويكفينا. 8 سنين اخونا في حديد السجن والسجانه لا انت يا شعب الكويت وقايد فينا. ونواب الدواير ولا خص ايش خير المطراس. سلام الله عليكم كل نايب ما يوالينا. مسحتوا دمعة العود الذي وقت الفرح زعلان ومسحتوا دمعة الام الحزينة لا تبكينا. ومن الفرحة سبقنا السحبة ودمع بالمطر لمزان. وقليله يا علي يا اخوي شوف خبرات راضينا تشاركنا الفرح وتهني ربع فيك بالعقلان. يا مرحبا يا الصحة والسلامة الله